المحنة. هنا وجعتني. نعم. تما وجعتني. انتي واش بيك تبلقي في عينيك معايا؟ ها؟ هذا فراش الموت ولسانك مسموم كي الحنش. اسكت. واحد الشتوت. تفضلي بنتي، تفضلي. نعم صح. تفضلي. قولي لي خير، واش عنده يا الطبيبة؟ شوفي حالته ما راهيش تشكر بصح، شوفي نعطولو يدير les analyses ومن بعد يشرب الدواء ونشوفو. ان شاء الله يا ربي، ربي يجيب الخير. شحال حقك بنتي؟ لا خسر عليك يا tata، كيفاش عندنا جوارين او عندك ال numéro تاعي، كش ما الحاجة تسحقيها راني هنا، عيطي لي. ربي يسترك بنتي، الله يكثر من يسلمك يسلمك tata. سالي على امك. يبلغ ان شاء الله، يبلغ. سالي على باباك ثاني. هي صحة، بسلامة، صحة. شفت؟ إيه؟ شفت ربي كي يحكم في العفرت؟ الفم مغلوق والقلب صندوق، وربي من فوق يسلك الحقوق. هذا من راكي تسمعني هذا؟ يا قولي. الولاد وين راحوا؟ راحوا خرجوا. اليوم راسي وراسك، تعيط واحد ما يسمعك. كاين غير انا وربي من فوق. اليوم ندير فيك راي يا عيسى. انت في عقلك انت يا قولي، انت في عقلك كي شتيني هكذا مريض وليتي ديري في رايك. اسناني برك نرتاح وتشوفي ندير لك ساعدك في يدك. يا تقفل هذيك الفيمه المسمومه، يا والله دوك نكرك عليك حتى نغمك. شتي وش بيك هذا؟ نسيتي بلي اني بابا ولادك ولا وش بيك؟ ها؟ بالعقل برك يا سيدي. بالعقل. على بالي بلي بابا ولادي، بصح خبرك جابوه التواله يا عيسى، والخبر اللي جابوه لي ما يعجبش، ما عجبنيش يا عيسى. وش بيك هذا؟ وش وين الخبر والتواله وما عجبنيش تي وش بيك؟ هذيك كلها دعايات، لا دعايات، الناس ما يخرجوا في الدعايات غير باش يفرقوا الديار. كيتكم يا الرجال هنا، كيتكم كيا. قال لك العشرة المغشوشه حكها يبان عيبها. حتى انتم نسيتوني كيتكم اي هنا. بركات بركات العنوسه فينا قوات. بركات بركات العنوسه فينا قوات. لا للعنوسه حبيت نولي عروسه. لا للعنوسه حبيت نولي عروسه. ايه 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 واش كاين هذا؟ واش صرا هذا؟ واش راك تشوف؟ اقرا درك تفهم. واش اللي نقرا هذا؟ انا نقرا غير في numéro 4، هذا ما كان. هذاك هو بيت القصيد يا عيسى، ال numéro اللي في بال الرجالة بكل. ايا خلاص، ايا كل وحده تحكم دارها على روحها، وهذا تجيو غير ديروا لي المشاكل انا هنا ولا واش؟ 1 في 4 و4 في 1، 1 في 4 و4 في 1. يا بعد ويا، يا بعد ويا، بابا مريض انايا جاي نزيدو عليه، هيا كل وحده تروح لدارهم. هيا سبحان الله. لا للعنوسه حبيت نولي عروسه. لا للعنوسه حبيت نولي عروسه. بلا عقل برك، بلا عقل برك، بلا عقل. قول لي امير بني، واش يحتاجوا هادو؟ حابين يتزوجوا. يتزوجوا؟ ما لمك واختك تاني حابين يتزوجوا. يما واختي راهم معاهم باش يساندوهم باش كل طفله تدير مع رجال. هاي الهضرة يا ابو قلب، هاي الهضرة. انا خاطي يا عيسى. إيه؟ انا وقفت معاهم برك مكرا فيك. صار هكذا. انت فاهمي روحك، انت راكي معاهم ولا ضد؟ ياه درك حييت زغدت فيك الروح يا عيسى. تسمى اللي جابوا لي الخبر والله ما يكذبوا. شميت باللي راك حاب تعاود الزواج. هذا هو اللي قالوا ناس بكري، ناس تصون وناس تخون، وناس العشرة عليها تهون، ناس تفرحك وناس تجرحك، وناس بيدها تذبحك، ناس تدعي لك وناس تكيدك، وناس من حقدها تنكر خيرك، وناس تقول لك باللي راهي غير توسويس في مخك. هاني باه نقول لك. إيه بابا مسكين وحده ما قدر لهاش يدير ربع نساء. إيه ما صراتش هادي يا يما. والله. ها جا القط يعلم باباه ينط. اقفل فمك، الشعرات اللي بقاو في راسك يطيروا بربي ان شاء الله. معليش نروح للترك ويرجعوهم لي. لا للعنوسة حبيت نولي عروسة، لا للعنوسة حبيت نولي عروسة. خلاص يا سيدي خلاص، المطالب نتاعكم راهي مقبولة يا سيدي، فهمتوا؟ كل المطالب فهمتها، غير المطلب نتاعك انت. واش حبيتي تقولي انت؟ الى الراجل من حقه يدي ربع نساء، حتى المراة من حقها. الله اكبر الله اكبر. جيتي تعزمينا لازم انتيا، واش جابك هنا؟ مشي المصيبة. خليوها برك معليش، خليوها بشوية برك، هي ثاني عندها الحق باش تتكلم يا سيدي، معليش عندها حق حرية الكلام، بصح بنظام. عرفي واش تقولي يا بنتي، ما تخرجيش ضد الشريعة انت هي، فهمنا؟ في الحقيقة وحدة ما ترضى براجلها يتزوج عليها ويزيد عليها ثلاثة، لكن للضرورة أحكام. معليش يا بنتي معليش، شوفي على كل حال هي على بالي بيكم باللي ما كانش مرأة ترضى باش راجلها يتزوج عليها، فهمتي؟ ولكن هذه سنة الحياة، ربي عطانا أربعة. ها؟ لا سيدي معليش معليش يا سيدي، ما واحد يقدر يتزوج اللي عنده معليش، بصح اللي ما عندوش الله غالب ما يتزوجش. ها ولا واش قلتي؟ عيسى نديروا لهم مسابقة خير. مسابقة؟ ايه ولا غير صحي، نديروا مسابقة كما هذوك تاع الطباخات هذوك. ايه اربح. واش كاين؟ اسمعي، روحي لكل وحده فيهم وقولي لها تصيد اربع رجاله وتجي لهنا نعقد لهم. كونك مهني عيسى. وحده فيهم ما تقبل. وانت واش عرفك؟ ها قولي علاش تهضري في مكانهم؟ قري في بلاصتهم انتيا ولا واش؟ Coucou mes loulous، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم عندي journée chargée، بصح malgré tout راكم تعرفوني راني مع les filles. اليوم رانا في وقفه احتجاجية لتنديد هذا المشكل تاع العنوسه. لا للعنوسه، لا للعنوسه، فهمتوني؟ دوكا رانا في مقر الادارة ورانا مع المسؤول باش نلقاو حلول. تبعوني راني نخليكم update. Bisous. لا للعنوسة حبيت نولي عروسة، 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 لا للعنوسة. اوه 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 اش كاين هذا والصرا؟ ها اش كاين؟ ما تقوليليش عيسى زاد عليه الحال. عيسى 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 يا راك لاباس؟ واش نقول لك، السيد كان يتماوت، جات الطبيبة الحق جارتنا قلبته، قالت لي حالته ما كان. يا خويا العزيز يا ولد امه وبابا، السيد سمع القبقاب والطالوات وهو الروح زغدت فيه، حيا قط بسبع ارواح كما قالوا ناس بكري، بقرا وشافت رومي. هاو جا العربون. الله الله عليك. هاي يا سيدي كفروا أربعة يخيروا واحد. هاي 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 والو والو والو. والو. Coucou mes loulous، راني عاودت وليت لكم، جيت باش نقول لكم باللي التجمع اللي درناه اليوم خلاص بانتصار 1 في 1 وماشي 4 في 1. معليش à la prochaine، bisous.